أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم. هذا اللقاء المتجدد دائما لبرنامج شخصيات من الصعيد. عزيزي المشاهد، إذا أردت أن تحكم على شعب فابحث عن الفن فيه. شخصية اليوم لابن من أبناء محافظة المنيا، هو الفنان التشكيلي مدحت رشوان. أهلا بحضرتك يا فندم معنا. أهلا بك. في البداية هنقرب من حضرتك أكتر ونتعرف على بطاقتك الشخصية. تقول لنا إيه؟ الاسم مدحت عبد المغني عبد العال رشوان، والاسم الشهرة مدحت رشوان. من مواليد يعني قرية بني خالد تبع مركز ملاوي. متزوج ومن السويس، وليه ولد وبنت، وشغال هناك مدرس اول تربية فنية في السويس بمدرسة قانون. رحلتك مع الفن بدأت من امتى؟ يعني هي بدأت من تهيألي وانا في سنة رابعة ابتدائي. كنت بشخبط وبحاول ارسم الى ان في حدود 15 سنة 16 سنة كان اصل الثقافة بتاع المنيا. بصراحة اصل الثقافة ده هو يمكن الحاجة الكبيرة اللي هي موجودة في المنيا. هو الحضن فعلا اللي بيشد كل شباب المنيا. وكان موجود القيادات يعني بصراحة اللي هو الاستاذ محمد حسن الشريف الله يمسيه بالخير، والاستاذ عزت ابو الخير. هم دول اللي فعلا يعني خدوني في احضانهم. وكان موجود في الايام دي فنانين كبار، يعني الاستاذ محمد نادي طبعا يمكن عارفينه، هو حاليا جد ووصل لدرجه كبيره، وما زال لحد هذه اللحظه هم بيبعتوا لي، وبشارك المنيا في اعيادها القوميه في المعارض بتاعتها. اول مره مسكت فيها الفرشه ورسمت لوحه كان سنه كام؟ يعني يمكن في اوائل السبعينيات ابتدى اصل الثقافة يديني الثقة. وبعد كده ابتديت انا ادرسه بقى في كلية الفنون، وابتديت امارس الفن لحد ما ربنا. المعارض اللي حضرتك شاركت فيها كانت فين وكانت سنة كام؟ انا لحد هذه اللحظة عملت 66 معرض. معظمهم في معظم محافظات مصر، من اسوان لاسكندرية العريش للسلوم. دي المعارض الداخلية اللي هي بتسمى في الاقليمي. اللي خارج الحدود يعني عملت معرض في فرنسا سنة 77، عملت معرضين في لوس انجلوس على سنين متتالية كده، ومعرض في المانيا، ومعرض في الخرطوم. هل لقت قبول اللي كانت في العالم دي؟ اكيد طبعا، لان انا كنت بترشيح من الدولة ان انا اسافر على نفقتها وكل ده، وكان طبعا بيبقى ليها تأثير كبير قوي على الشعب المصري وعلى السمعة المصرية هناك، لان احنا بنعرض لوحات مصرية. الفنان مدحت رشوان في رسمه للوحاته بيميل للاسلوب الواقعي ولا الاسلوب السريالي؟ لا، هي الواقعية هي اللي بتبقى يعني انا بحب الحاجات الصريحة. ما بحبش الحاجات المبهمة، الا يجوز في حاجات الرمزية لو اللوحات سياسية بحتة والخوف من ان هي تتفهم غلط فبنديها بالرمز او بنعبر ليها بالسريالية. لكن لما بتكون في مشكلة فبنخليها صريحة، بتبقى الواقعية والتأثيرية اكتر، بتبقى من الاحساس بتقدر توصل للانسان البسيط والانسان المثقف والانسان الفنان. طب بالنسبة للوحات اللي رسمتها، اكيد في لوحة قريبة جدا من نفسك وبتحبها جدا، تكلمنا عنها. هي اللوحة اللي انا بعتز بيها فعلا هي مشاكل الجيل القادم. اللوحة دي هي ليها بالنسبة لي هي اللي فتحت لي طريق الشهرة. وتاني حاجة ان هي فعلا بتعبر
على مشاكل الجيل اللي هي جايه. الجيل يا ترى احنا يمكن عايشين عيشه معقوله، يا ترى الجيل اللي جاي اللي شايل هموم الدنيا فوق راسه، شايل ازمه سكن، ازمه حاجه، ازمه نفوس، ازمه كل حاجه. فهو الحل كله من نفوسنا ومن حل من ربنا سبحانه وتعالى، ان يخلي الجيل الجديد يكون برضه مستوى احسن مننا شويه. هي مش نظره شؤوميه بالنسبه للوحه، لكن هو انا بدي مشكله والحل بقى في ربنا وفي الايام اللي جايه. اهم القضايا اللي بيناقشها الفنان مدحت رشوان في لوحاته؟ يعني هو الفنان يعني اذا ما كانش بيعبر عن مشاكل بلده وبيطلع حتى النواحي الجماليه واحيانا السلبيه، ما بيبقاش طبعا، بيبقى ما فيش داعي يبقى. يمكن انا عبرت في المرة الاخير بتاعي كان عن الارهاب. يمكن في لوحة معبرها اكتر، الارهاب اللي بيجي من الظلام، من كون احنا ما نعرفوش. اكيد الناس دول مش من الكون بتاعنا، دول من كون غير كون، مش بشر. الاسلوب بتاعهم وترويع الناس وترويع الامن بتاع الوطن وسلامته، فدول اكيد مش يعني مش بشر. فانا حاططها ما بين التكعيبية وبين الواقعية، طالعين من الظلام. يعني ايه التكعيبية؟ هي التكعيبية هو الفن التكعيبي اللي بتستعملي يمكن الاشكال الهندسية في تكوين شكل جمالي مع اختيار لون متجانس بتتماشى بالمدرسة التكعيبية. في اللوحة دي تدخلت المدرسة الواقعية مع التكعيبية. مع التكعيبية. يمكن انا حطيت التكعيبية كصورة جمالية للوطن العربي، لكن حطيت الواقعية البحتة في اسلوب الراجل اللي هو الارهابي، او اللي انا ما بحسوش ان هو راجل، لانه ما عندوش سمات الرجولة خالص، ان هو متخفي طالع من الظلام من خلال اللون الازرق واللون القاتم ومتستر يعني تحت دانه، وبيوجه السموم بتاعته وترويع الامنين واكل الاطفال. لكن في داخل التكعيبية الوطن العربي كله بيرفض وبيلفظ وبيقول لا للارهاب وكلنا باذن الله. هل التداخل بين الاساليب الاسلوب الواقعي والتكعيبي بيحدث في كثير من اللوحات، ولا ده اسلوب جديد؟ لا، هو ان عمليه هي كل مدرسه قائمه بذاتها، بس عمليه الامتزاج والتداخل الوهمي دي بقى على قوه تمكن الانسان اللي هو بيحاول ان يمشيها، بحيث ان هي ما تبقاش ملاحظه او ما فيش فاصل او ما فيش كونتراست ابيض واسود. لا، هو بيبقى تجانس وتداخل وهمي ما بين اي مدرسه، بحيث ان المشاهد ما بيحسش فيه تنافر، لا بيحس بتجانس اللوحه معاه. الاستاذ مدحت رشوان، بالنسبه للفنان في الاقاليم وخاصه في اقليم شمال الصعيد، هل ممكن من الصعيد هنا يوصل لمكانه عالميه؟ هل في اهتمام بيه ولا رايك ايه؟ لا طبعا، هو احنا لو تكلمنا على العالميه، المنيا بتطلع يعني كتير، وان كانت المنيا كحد ذاتها كقيادات ديما هي بتقف عائق قدام اي حد، لكن هي كمنيا كبلد فيها التربه الخصبه وفيها الحياه، طلعت طبعا مفكرين وسياسيين، وطبعا كلنا اديب طه. هل بيواجهوا مشاكل وصعوبات؟ اكيد مفيش واحد طلع حتى ولو كان زعيم، يعني حتى لو نبص للزعيم الخالد انور السادات قد ايه، لو قريت في البحث عن الذات بالكفاح والمرارة، ما فيش واحد طلع بسهولة، انك انت لو طلعت بسهولة هتضيع بسهولة، لكن اللي بيطلع بصعوبة اكيد بيحافظ على مكانته. موقف لا ينساه الفنان مدحت رشوان؟ يعني هو كان في موقف ان انا كنت في سنة 1979 كنت مرشح كفنان اول للسويس ان انا اخد جايزة تقدير. وبعد كده بعد ما وهموني بكده وجيت استلمها قالوا لي اسف اصل انت مش سويسي واحنا المفروض ندرس السويسه وانت راجل من المنيا. انت ليه بقى مقيم في السويس؟ يعني هو اكل عيشي بقى ان انا شغال كمدرس ومتزوج هناك من السويس، والسويس في حد ذاتها على ارض مصر حلوه، السويس واي بلد تاني كلها مدام مصر بتبقى حلوه يعني. لكن هي عمليه مش هجران من المنيا، هي بس العمليه عمليه سواء هنا او السويس فكلها مصر. ما كملناش الموقف يعني. ما انا قلت الموقف ان هم قالوا لي انك انت مش سويسي يبقى انت بالتالي مش من حقك تاخد. فانا قلت طبعا ما دام فيها توزيع جغرافي وانا في جامعه المفروض ان انا فنان في كل حته، وانا حطيت
مماليك السويس، فقالوا لي بقى ايه، لا دي لابناء السويس فقط. ده الموقف اللي انا مش هنساه ابدا للسويسه يعني. حضرتك قلت لنا في بطاقتك الشخصية انك من مواليد قرية من قرى محافظة المنيا. يا ترى الريف ونشأتك في الريف كان ليه تأثير على الابداع الفني عندك؟ ده الريف ده حاجة كبيرة جدا. ده الريف ده هو الأصالة، ده هو يعني منبع أي إنسان اتوضع في الريف بيبقى ليه يعني وضع تاني، الخضرة والبساطة والفطرة ووجود الله في كل حاجة. يمكن الحضارة والمدنية بتنسيكي أحيانا وجود الله، لكن في الريف أساسا بتلاقي ربنا في كل حاجة، في المية، في الخير، في الزرع، في البعد، في الأفق، في الطيبة، في الأخلاق اللي هي يعني مش ما تلاقيهاش في الحضارة، تلاقيها في الريف أساسا. فالريف ده ياما طلع ناس كثيرة، وزي برضه ما قلت لك طه حسين العقاد اللي طالع من أسوان من برضه من الريف. الزعماء يمكن ما فيش أي كاتب سياسي ولا أي كاتب فعلا يعني عملاق او زعيم الا لما طلع من الريف. وطبعا انا بكرر تاني للرئيس انور السادات اللي قديه كان في يوما ما كان يعني زعيم، ودايما كان بيقول الاخلاق والعيب وقانون العيب، فيا ريت قانون العيب يرجع تاني. من خلال المعارض اللي حضرتك شاركت فيها هل حصلت على شهادات تقدير او جوائز عالمية؟ هو للمعارض العالمية لا، لكن على المستوى المحلي اخدت شهادات تقدير. لكن انا لو وصلت للعالمية ابقى فنان عالمي بقى، لكن هي العالمية ان احنا بنحاول نخش في العالمية. فانا الوجود الاول ان انا اوصل هنا كمصر، فاخدت شهادات كتيرة واغلبها من الهيئات والمحافظات. بس اللوحة اللي اعتز بيها او الشهادة اقصد اللي هي شهادة تقدير من المجلس الاعلى للفنون والاداب، ويعني فعلا بيشرفني اللي كان موقع عليها الاستاذ الكبير والفنان العملاق وربنا يديله العمر والصحة اللي هو حمدي غيث. فدي كانت في عيد الفن سنة 1980. ويمكن كان الزعيم برضه انور السادات هو اللي ابدع وقال ان لازم يكون في عيد فن وثقافة، ويمكن في ايامه اظهرت الفن والثقافة. وما زال برضه الزعيم بتاعنا الكبير قوي اللي هو حسني مبارك برضه بيمجد وبيحيي الاعلام والفن وفي كل حته، وهو نفسه فنان كبير يعني. الفنان مدحت رشوان تنصح بيه اي شاب عنده موهبه الفن وفي بدايه طريقه؟ يعني انا مش بعمل اعلان لقصر الثقافه او لقصور الثقافه، بس هي من قصور الثقافه فعلا بيكون فيها الارض الخصبه اللي فعلا بتتيح لاي فنان ان هو يبتدي بالهوايه، وبعد كده بقى بيثقلها بالدراسه ويزور المعارض ويهتم بالتذوق الفني ويهتم بالناحيه الجماليه. بكده متهيألي احنا يبقى كده كلنا فنانين يعني. ان شاء الله. في نهايه لقائنا بنشكر حضرتك وبنتمنى لك التوفيق. انا يعني بشكر اولا القناه السبعه على استضافتها ليا من السويس. تاني حاجه انا بشكر الجمهور اللي قدر الساده المشاهدين اللي هو يستحملني في شويه الدقائق دول، بس اللي خلاني فعلا ان انا احس رجعت ما بين احضانهم وبين الاماكن اللي اتربيت فيها، وهي دي بلدي وربنا يخليهم ويحفظ المنيا ويحفظ مصر من كل سوء، وكل سنه وانتم طيبين. شكرا يا فندم. أعزائي المشاهدين شكرا لكم وشكرا لضيف اليوم الفنان التشكيلي مدحت رشوان، وإلى اللقاء مع شخصية جديدة وبرنامج شخصيات من الصعيد.